لا ما تلحقش، انا لسه كنت سامعاه بتتخانق يا اخوي. اطلع على شقتي، انا رايحه اهو قبل ما مراتك ترجع واقولها انك انت كنت عايز تشربني كركريه لوحدي هنا. اهي صاده اهي. صباح الخير. هيجي منين الخير واحنا عايشين في وسط الاوساخ دول؟ طب خدي محمد اخويا قلب عليك الدنيا. ايه يا صناديل، اتاخرت شويه يا اخوي. ايه هتعلقوا لي حبل المشنقه قدام باب المصنع؟ ما انا جايه اهو. الله، تعالي يا بنت لما فطرت. ايه سامع انكم عاملين دوشه؟ ما هو من زهقنا يا استاذ محمد، كلنا كده في ميعادنا زي كل يوم، وبنقعد بالساعه والاتنين كل يوم برضك مستنيين الريسه. ريسه على راحه. لا وعلينا، ما هي مدام هي اللي معاها مفاتيح الدواليب اللي فيها الشغل والمشغل كله واقف على ميعاد تشريفها، تبقى ريسه وريسه الريسه كمان. لو مخنوقه قوي يا بدريه روحي، وبلاها شغل النهارده وبلاها يوميه خالص. كمان؟ كمان يا استاذ محمد؟ يعني هي تتاخر واحنا يتخصم لنا؟ ومين قالك ان الشربات مش هتخصم لها على التاخير؟ ما هي لو كان بيتخصم لها ما كانتش جت كل يوم متاخره يا استاذ محمد. مش المفروض ان يوميتها دي هي اللي معيشاها هي وجوز المقاطيع اخواتها؟ ولا يكونش رزقها الاساسي جاي من اراضي العزبه اللي ورثها عن مامي وبابي؟ واقفه بجيب الفول لقيت البت داليا بت مندار بتلسن بكلام اوحش من خلقتها العجر. واقفه مع البت السمينه دي اللي اسمها ميرفت، بتقول بأسامي تانية بس أنا عارفة إنها بتتكلم عني أنا وحمدي وصفت. زغرت لها حتة زغرة، قالت لي يا أختي والله أنا سمعت، الله أعلم. سمعتي؟ سمعتي من مين يا بنت أمك؟ أستغفر الله العظيم، أنا ما أخونش سر اللي ائتمني، ومش أستغفر الله العظيم لما استفتح يومي على سير الخلايق بالكذب والزور، كانت هنيلة في صباحها. صباح الخير يا بسمة. صباح الفل يا صفا. نبدر يعني النهارده خير؟ عندي مقابله. ايه كليب ولا اعلان؟ والله مش عارف، كلميني قولي لي تعالى واديني رايح. امسك ادعي لي اطلع فيلم النبي شربات. شوفي الخايب، الاعلانات بيدفعوا احسن من بتوع السيما الف مره. ايش؟ سلام سلام سلام. صب الشاش وانا هقوم البس عشان اخوكي زمانه هيحط صبعي في فيشه الكهرباء. هو حمدي ما قالكيش صحي؟ لا يا محنو ما قاليش صحي، قال لك انت سيبيه محمود خلي جتته ترتاح، ده نايم ما بقالوش ساعتين. انا قلقت الساعة 5 اتصلت بيه كان لسه في الشارع. يا اختي انا مش فاهمة انت بتحبي النطع ده في ايه؟ طب انا مجبورة عليه من دمي ولحمي، دمه بيجري في عروقي، انت ليه؟ حق مراية الحب مدخششة. الله يرحمك عامية.